والجنة اللي تسكر بوجهي الباب علشان مو لابسه حجاب ما ابيها، ما تشرفني. ما البس حجاب مو شغله، البس مايو افسخ امشي مفسخه مو شغله. انت شغلك نفسك، ما راح تنام بقبري ولا تتحاسب عني. والجنة اللي تسكر بوجهي الباب علشان مو لابسه حجاب ما ابيها، ما تشرفني. انا جنتي تختلف، انا جنتي تدخل الناس اللي عندهم اخلاق.